السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة الأهلي كرة سبورت. فيديو جديد، أخبار جديدة عن النادي الأهلي، أخبار جديدة عن نادي الزمالك ونادي كل الأندية المصرية والاتحاد المصري لكرة القدم. بس في البداية بطلب من حضراتكم ما تنساش اللايك الشديد عشان نوصل لأكبر عدد من المشاهدة ومن المتابعة بمشيئة الله تعالى. يا ريت في الكومنتات تقولوا لنا توقعاتكم لمباراة اليوم الأهلي وإف سي مصر اللي هتقام اليوم على استاد القاهرة الساعة 8 مساء في الأسبوع رقم 29 من مسابقة الدوري الممتاز لكرة القدم. في البداية دايما بنبتدي الفيديو بأعظم حاجة في الدنيا، وهي الصلاة على أشرف الخلق وسيد المرسلين والمبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيد الخلق وسيد المرسلين وسيد البشرية والمبعوث رحمة لله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آل بيته صلى الله عليه وسلم. أول حاجة زي ما قلت لحضراتكم ما تنساش التوقع نتيجة مباراة الأهلي وإف سي مصر اللي هتقام اليوم في الأسبوع رقم 29 مسابقة الدوري الممتاز. هتقام اليوم على استاد القاهرة الساعة 8 مساء. يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات توقعاتكم نتيجة المباراة. كمان عاوز أقول لحضراتكم دي هتبقى آخر مباراة لإف سي مصر. بعد المباراة هيتم الإعلان عن بيع نادي إف سي مصر لشركة زد. مستثمرين اشتروا النادي وهيبقى نادي على تجربة بيراميدز. عقد ريني فايلر جلسة مهمة مع اللاعبين قبل ميران على ملعب استاد مختار التتش، وطالب اللاعبين بضرورة التركيز الشديد، واللاعبين لأنهم لازم يركزوا الفترة الجاية. اللاعبين اللي هياخدوا فرصة زي محمود وحيد، زي محمود عبد المنعم كهربا هيبتدي أساسي، زي حسين الشحات، عشان يجهزهم لمباراة الوداد إن شاء الله اللي هتقام يوم 18 أكتوبر بمشيئة الله تعالى في الدار البيضاء بإذن الله في استاد مركب محمد الخامس إن شاء الله في ذهاب دور نصف النهائي دوري أبطال أفريقيا. وريني فايلر بدأ فعلا عملية الروتيشن وبدأ يريح الأساسيين، وهتلاقي لاعبين غايبين عن القايمة النهاردة. وقبل كل حاجة لابد أن نهيئ النادي الأهلي ملوك الصالات. لاعبات النادي الأهلي لكرة الطائرة سيدات فازوا على نادي الصيد 3-0. ملوك الصالات في مصر النادي الأهلي فازوا عليهم في نهائي كأس مصر، واحتفلوا على طريقة مؤمن زكريا زي ما قلت لحضراتكم كده. وكمان بعد مباراة الأهلي وإف سي مصر هيتم إعلان بيع نادي إف سي مصر لشركة زد. كمان كنت عاوز أقول لحضراتكم بالنسبة الأهلي فاز على الصيد في نهائي كأس مصر زي ما قلت لحضراتكم، وفاز 3-0 في كرة الطايرة سيدات عشان يتوج الأهلي بطلا لبطولة كأس مصر. وكمان فاز بالدوري سيدات، يبقى خد الدوري سيدات، الدوري والكاس سيدات كرة الطايرة. وفريق الكرة الطايرة رجال خد الدوري والبطولة العربية، والنهاردة هيلعب النهائي قدام طلائع الجيش في نهائي كأس مصر وإن شاء الله يبقى جمع بالثلاثية. يبقى النادي الأهلي فريق الكرة الطايرة رجال فاز بالبطولة العربية وفاز بالدوري، وإن شاء الله النهاردة يتوج ببطلا للكأس يبقى فاز بالثلاثية. كمان النادي الأهلي بطلا للدوري في كرة القدم، والنادي الأهلي مسيطر بالطول وبالعرض على كل البطولات في كل الألعاب ما عدا بطولة اليد. الأهلي ملوك الصالات لأننا بنكسب في كل الألعاب. تم بالتحليل الرابط تيست والحمد لله ظهرت النتيجة وطلعت كلها سلبية تماما بالنسبة للاعبي النادي الأهلي. كانت اليوم في جلسة بين فايلر واللاعبين وكابتن سيد عبد الحفيظ لإنهاء كافة الاستعدادات لمباراة إف سي مصر، وكمان الاستعداد لمباراة الوداد المغربي، وهو السفر بطائرة خاصة وتمت الموافقة عليها أيام قليلة من قبل مجلس إدارة النادي الأهلي برئاسة الكابتن محمود الخطيب. وكمان موضوع السفر وعمل معسكر لمدة 5 أيام، ده بناء على طلب من ريني فايلر المدير الفني السويسري للنادي الأهلي للتعود على الأجواء والساعة البيولوجية والجو هناك عشان يكون النادي الأهلي جاهز لمباراة الوداد إن شاء الله تعالى. وتم الاتفاق إن الأهلي قبل ما يسافر هيعمل مسحة PCR في مصر، ولما يوصل هناك هيعمل PCR وقبل المباراة وبعد المباراة عشان نطمن، عشان فيروس كورونا ربنا يكفينا شر المرض ويرفع عنا هذا البلاء والوباء إن شاء الله تعالى.
وكان في جلسة خاصة جدا بين حسين الشحات وفايلر، ويبدو أنه سوف يتم الدفع به في مباراة FC مصر. فايلر كمان أعلن قائمة النادي الأهلي أمام FC مصر. كمان اللي هيبتدي كهربا، كمان هيبتدي بكهربا وبحسين الشحات، كهربا في الشمال وحسين الشحات في اليمين. وأعلن ريني فايلر قائمة النادي الأهلي أمام FC مصر اليوم، وفيها تغييرات بالجملة في قائمة النادي الأهلي. لحراسة المرمى محمد الشناوي، ومعاه مصطفى شوبير وحمزة علاء، ده ناشئ من النادي الأهلي لأن علي لطفي ما زال مصاب بفيروس كورونا. خط الدفاع ياسر إبراهيم، رامي ربيعة، أيمن أشرف، محمود وحيد، علي معلول، أحمد فتحي، محمد هاني. خط الوسط أليو ديانج، عمرو السولية، محمود كهربا، حسين الشحات، وليد سليمان، جونيور أجاييه، أحمد الشيخ، عربي بدر، محمد فخري. خط الهجوم مروان محسن وأليو بادجي. تم استبعاد جيرالدو داكوستا وحمدي فتحي ومحمد مجدي قفشه، واستبعاد صالح جمعة لأسباب غير فنية. بالنسبة لصالح جمعة أكتر لاعب خد فرص، ويبدو أن صالح جمعة بنهاية الموسم هيرحل عن النادي الأهلي على سبيل الإعارة. فايلر قال للاعبين كل مباراة هتكون بنظام تدوير اللاعبين، 3 أو 4 لاعبين هيريحهم، يتم إراحتهم للحفاظ عليهم من الإجهاد والإصابات، للحفاظ على حالة الإجهاد اللي ظهرت على اللاعبين في مباراتي الاتحاد السكندري ومصر المقاصة، علشان المباراة الأهم وهي ذهاب وإياب نصف نهائي دوري أبطال أفريقيا أمام الوداد البيضاوي المغربي. بيراميدز يعرض على محمد شريف، ثاني هداف الدوري محمد شريف، وهو بيلعب في نادي إنبي. مع احترامنا لنادي إنبي، جايب 12 جون مع نادي إنبي، وفي المركز الثاني خلف عبد الله السعيد اللي جايب 15 هدف. نادي بيراميدز عرض على محمد شريف 3 أضعاف المرتب بتاعه، يعني محمد شريف بياخد في النادي الأهلي 3 مليون، عرض عليه 18 مليون. 18 مليون 3 أضعاف، يعني 18 3 أضعاف، هو بياخد 6 مليون، 3 أضعاف يعني 18 مليون المبلغ اللي بيحصل عليه داخل النادي الأهلي. علشان يوافق للانضمام لنادي بيراميدز ويقدم له عرض مغري جدا، عايز ياخد موافقة اللاعب، وبعد كده يبدأ مفاوضاته مع النادي الأهلي. معلومة لحضراتكم ان محمد شريف هو اول العائدين للنادي الأهلي، والنادي الأهلي مش هيفرط في اللاعب، والنادي الأهلي متمسك باللاعب. كمان بالنسبة لمروان محسن، النادي الأهلي كابتن حسام البدري، انا ما اعرفش ايه اللي بيعمله كابتن حسام البدري، بيفاضل بينه وبين حسام حسن مهاجم سموحه للانضمام لمباراة توجو، في مباراة مصر امام توجو في تصفيات كأس الامم الافريقية. مش عارف ليه الكابتن حسام البدري بيعمل مفاضلة بين مروان محسن وحسام حسن وكمان مصطفى محمد، والثلاثة زي بعض. نادي بيراميدز عمل حاجة غريبة جدا ومريبة امبارح. ايه اللي حصل؟ اللاعب رجب بكار عايز يمشي من نادي بيراميدز. تمام. رجب بكار عايز يمشي، عايز يروح النادي الاهلي. اداره نادي بيراميدز اعلنت تجميد اللاعب رجب بكار واستبعاده من التدريبات تماما، واستبعاده من المباريات، بعيدا عن الرؤيه الفنيه للكرواتي انتي تشاتيتش. واللاعبين في حاله غضب شديد جدا والاستياء بسبب استبعاد رجب بكار الغير مبرر، والاستياء بسبب استبعاد رجب بكار لان رجب بكار مش عايز ينفذ قرار اداره نادي بيراميدز ويلعب في نادي الزمالك. هو عاوز يرحل للنادي الاهلي، وماضي مع النادي الاهلي، ومضى مع امير توفيق مدير التعاقدات في النادي الاهلي، وعاوز يروح النادي الاهلي. بالنسبه لايهاب جلال اعلن رسميا استقالته من نادي مصر المقاصة لان هو ما خدش مستحقاته بقاله كام شهر. وبعد اطمئنان ايهاب جلال على مستقبل نادي مصر المقاصة في الدوري الممتاز لكرة القدم، اعلن استقالته وابلغ الاتحاد المصري لكرة القدم فسخ تعاقده مع نادي مصر المقاصة من طرف واحد. ان ايهاب توفيق ما حصلش على راتبه، الراجل عنده عند نادي مصر المقاصة حوالي 3 مليون جنيه، وطالب بالحصول على مستحقاته. وفي اول رد فعل من مصر المقاصة قال لك احنا قبلنا استقالة ايهاب جلال. وبعد مباراة الاسماعيلي وبيراميدز هيتم اعلان ايهاب جلال مديرا فنيا لنادي بيراميدز براتب شهري حوالي 1.5 مليون جنيه مصري.
عشان الناس اللي بتقول ان فايلر راح بيراميدز وفايلر فايلر خلاص في بيراميدز، لا، فايلر احترم تعاقده مع النادي الاهلي على الاقل لنهايه الموسم. تعالوا بقى نروح لرئيس نادي الزمالك مرتضى منصور، اللي بدأ في حاله من التهدئه الشديده وقال طلع امبارح وقال اهني النادي الاهلي ببطوله الدوري العام، واقول لاخويا محمود الخطيب مبروك، وقال طالما ان قناه الاهلي ما بتجيبش سيره الزمالك احنا كمان مش هنجيب سيره النادي الاهلي. يا ترى ايه السبب؟ اذا عرف السبب بطل العجب. السبب ان الاهلاويه الرجاله في دايرته مش هيدوا له اصواتهم لرئيس الزمالك. اتمنى من الاهلاويه الرجاله الشرفاء انهم لا يعطوا اصواتهم لرئيس نادي الزمالك ويعطوا اصواتهم لمنافسه. وانا على المستوى الشخصي اتمنى سقوط مرتضى منصور وطرده خارج البرلمان، علشان تبقى القضايا والكوارث والبلاوي اللي عملها يتحاسب عليها ويتحاكم ويدخل السجن. وأدعو الله أن ربنا سبحانه وتعالى يورينا فيه عظائم قدرته يا جبار السماوات والأرض. كل من ظلم وافترى ربنا يختص منه. بالنسبة لمدرب نادي الزمالك القادم وهو هيكتور كوبر، أسامة نبيه كان مساعد هيكتور كوبر في منتخب مصر. اليوم أسامة نبيه قدم استقالته إنه كان شغال في السعودية وكان بيقبض في أندية الدرجة الثالثة وكان بيقبض بالدولار. قدم استقالته وهيوصل القاهرة اليوم، هيوصل القاهرة غدا الخميس. ليه؟ الله أعلم. الراجل كان شغال وكان بيقبض بالدولار، جه مصر ليه؟ هل هيكتور كوبر خلاص الزمالك اتفق معاه واقتنع معاه؟ أعتقد إن هيكتور كوبر هو المدير الفني القادم لنادي الزمالك، وعاوزين يجيبوا أسامة نبيه ويكون المدرب العام مع كوبر، وده اللي هنشوفه خلال الساعات القادمة. رئيس الزمالك أعلن إن عقد المدير الفني الجديد لنادي الزمالك هيكون 14 شهر، سنة وشهرين. شهرين بطولة دوري أبطال أفريقيا لحد نهاية الموسم، وسنة ونص تعاقد، وسنة تعاقد المدير الفني الجديد. رئيس الزمالك قال أنا مش عارف إيه سبب انتقاده لإدارة الأهلي بسبب الدكتور علاء صادق أو الأخ معتز مطر. إحنا ملناش دعوة بالسياسة خالص، إحنا بنتكلم في كورة، ما بنتكلمش في السياسة خالص. وازاي ازاي دول اعضاء في النادي الاهلي؟ هل حضرتك عندك ما يثبت؟ انا بقول لرئيس الزمالك هل حضرتك عندك ما يثبت ان الدكتور علاء صادق ومعتز مطر اعضاء في النادي الاهلي؟ لو عندك وكلامك محترم طلع الاثباتات. احنا مش بنتكلم ونقول كلام في الهوا خلاص، احنا عاوزين مستندات واثباتات. بقول لمرتضى منصور لو عندك اثبات ان الدكتور علاء صادق اللي انا بحترمه على المستوى الشخصي ومن احسن الناس اللي في الوسط الرياضي، شخصيه محترمه جدا، كمان معتز مطر، لو عندك ما يثبت ان هم اعضاء في النادي اللي تطلعه وتوريه للناس عشان نشوف كل كلامك صدق ولا انت جعجع على الفاضي يا مرتضى يا منصور. تعالوا بقى نتكلم على موضوع الاستثمار في الكرة المصرية. مفيش شك ان الاستثمار في الكرة المصرية هينقل الكرة المصرية نقلة تانية خالص، ولكن الاستثمار الحقيقي زي نادي القرن الحقيقي. الاستثمار الحقيقي يعني على قد لحافك مد رجليك. مش يعني حضرتك ملياردير وانا لا اعرف مصدر ثروتك تيجي حضرتك تعمل لي الدوري المصري غسالة تغسل فيها فلوسك. لا يا فندم، الدوري المصري عمره ما هيكون غسالة، ولا الدولة هتقبل ان الدوري المصري يكون غسالة للأموال القذرة بصورة. الدوري المصري عشان يبقى دوري كرة قدم محترم وطالما احتراف فعلي واستثمار والكلام ده، لازم اولا اعرف حاجة: مصادر الدخل بتاعت اصحاب الأندية الجديدة. 2، تطبيق دوري المحترفين. دوري المحترفين يعني لازم ولابد من تطبيق حاجة اسمها خاصية اللعب المالي النظيف. تعالوا بقى لتجربة نادي الميريا الأسباني. هل تركي آل الشيخ كان يقدر يشتري لاعبين بمليارات الدولارات علشان يصعد للدوري الأسباني؟ كان يقدر، بس ما قدرش، بس ده ما حصلش. ليه؟ علشان هناك في حاجة اسمها اللعب المالي النظيف. على دخل النادي بتاعك تشتري وتبيع، على قد الانفاق بتاعك اللي داخلك على قد اللي بتصرفه. وده
طبقا لنادي بيراميدز. نادي زي بيراميدز مش هيقدر يجيب لاعب ب 200 او 300 مليون جنيه. النادي الجديد نادي زد اللي اشترى اف سي مصر مش هيقدر يجيب لاعب ب 100 مليون جنيه. برضو لابد من تطبيق مبدأ اللاعب المالي النظيف ومعرفة مصادر أموال. في هذه الحالة دي الأندية اللي زي الأهلي والزمالك هتحافظ عليها وعلى تاريخها. والنادي الأهلي لحق نفسه إن هو عمل شركة الأهلي للإنتاج للاستثمار الرياضي عشان تقدر تناطح العتاولة دول، ودي حاجة تحسب لمجلس إدارة النادي الأهلي برئاسة الكابتن محمود الخطيب، لانك كده هتحافظ على الانديه دي زي الاهلي والزمالك وتحافظ على تاريخها. لو ما طبقناش الكلام دوت، انسى بعد خلال السنوات اللي جايه، في خلال ال5 سنين الجايين مش هيبقى في حاجه اسمها نادي الزمالك، وبعدها ب20 سنه انسى حاجه اسمها النادي الاهلي. ليه؟ لان المال القذر هيتدخل ويتغول في الدوري المصري، ولئن بلغت اللهم فاشهد. تعالوا بقى نروح لمباراه الزمالك وطنطا. كابتن رضا عبد العال او جوارديولا العرب، اول مدير فني في التاريخ في الكرة الارضية يعمل مقابلات صحفية قبل المباراة. كابتن رضا كان راجل مضحك جدا جدا جدا. مباراة طنطا نادي الزمالك، نادي الزمالك ما حضرش المباراة اصلا، ومع ذلك نادي طنطا هبط للدوري دوري الدرجة الاولى ومفيش، واللاعبين مش هم اللي يشيلوا نادي طنطا، واللاعبين مش دول اللاعيبه اللي يسببوا ازعاج نادي الزمالك. ومع ذلك وجدنا طاقم حكام بقياده العدوي، وجاي بالمناسبه كان الله في عون العدوي. النهارده واحد من الحكام الغير دوليين، ودي حاجه غريبه، ازاي تجيب حكم لمباراه الزمالك حكم غير دولي؟ العدوي ما بيحكمش لا اهلي ولا زمالك. الراجل عاوز ينال رضا المستشار مرتضى منصور. انتوا بقالكم 13 مباراة مفيش ولا ضربة جزاء. النهاردة مهرجانات ضربات الجزاء، 4 ضربات جزاء في مباراة، منها 2 ضربتين احتسبهم الحكم والفار رجعهم. انا عاوز انول الرضا علشان رئيس لجنة الحكام عيني عينك والدين وعيني عينك بجح، والسنة اللي جاية هيبقى مع نادي الزمالك. عمل ايه البطل الهمام الحكم الغريب العجيب العدوي؟ ارتكب كوارث ومصايب فنية امبارح، وطبعا لازم تكون في صالح نادي الزمالك. وكان ناقص يحسب الهدف بهدفين، يعني الجون يحسبه بجونين لنادي الزمالك. عشان كده الزمالك يكسب، الحكم ده لابد من محاسبته وشطبه نهائيا من التحكيم. الحكم ده لازم يتشطب بسبب ضربات الجزاء والكوارث الوهمية وضربات الجزاء الغير صحيحة اللي احتسبها امبارح. في حاجة اسمها ضربات الجزاء في بطن اللاعب يحسبها ضربة جزاء. ضربة جزاء لو اللاعب اتكلم يحسبها ضربة جزاء. الكرة واللاعب اتشد من بره ال 18 بره يحسبها ضربة جزاء. ضربة جزاء تيجي في صدر اللاعب يحسبها ضربة جزاء. الكرة تيجي في وش اللاعب يحسبها ضربة جزاء. ولو شاط الكرة وما عجبتش الحكم يحسبها ضربة جزاء. ايه يا عم الحاج؟ ايه يا عم الحاج؟ كل ده عشان تنول رضا من مرتضى منصور؟ نروح بقى للأخ حاتم بطيشة الزملكاوي. من حقك تكون زملكاوي، ولكن مش من حقك تكون قدامك كرة الفار مليون مرة المخرج عادها 6 مرات وما جاتش في ايد اللاعب ولا لمست ايد اللاعب اصلا، ومع ذلك يصر حاتم بطيشة ان الكرة جت في ايدين اللاعب. لا ده انت بتستعملها هرم، انت بتستعملها هرم، بتستعملها يا بطيشة. الحكم راح للفار وشافها، ومخرج المباراة عادها 5 و6 و7 مرات من زوايا مختلفة، مفيش أصلا لمسة يد على اللاعب لاعب طنطا، ولا في أصلا ضربة جزاء. وما زال مصر حاتم بطيشة إن الكرة جت في إيد اللاعب. كان الله في عون جماهير الأندية، جماهير نادي طنطا
كان الله في عون جماهير الأندية اليوم، كان الله في عون جماهير نادي طنطا اللي اتفرجت على المباراة. الزمالك يفوز ليصل للنقطة 55، الوصافة في المركز الثاني، خلاص ملوش بديل غير طنطا، ملوش بديل غير الهبوط، خلاص هبط رسمي. النادي الأهلي حدد سعر جونيور أجاييه 3 مليون دولار، وكمان حدد سعر جيرالدو داكوستا، نزله من مليون دولار ل 700 ألف دولار للتخلص منه علشان الصفقات الجديدة، لأنه لاعب عاوز يقعد. جيرالدو داكوستا عاوز يقعد وعاوز ياخد المرتب، يا إما يدوله العقد كامل ويمشي مجانا. قمة في البجاحة وقلة الأدب. اليوم النهارده كأس مصر للكرة الطايرة رجال أمام طلائع الجيش، والنادي الأهلي عينه على البطولة الثلاثية. كان الأهلي حقق الفوز في البطولة العربية والدوري العام، وعينه على كأس مصر علشان إن شاء الله يتوج بيها بمشيئة الله تعالى. أخبار عالمية حاليا. استقر المدرب الهولندي رونالد كومان على تشكيل فريق برشلونة الخاص بالموسم الجديد بعد إعادة فيليب كوتينيو، وهيبقى فيه مفاجآت، وهتشوفوا شكل برشلونة هيكون مختلف تماما باللاعبين الجدد وبطريقة اللعب بتاعة رونالد كومان الهولندي. دي كانت آخر حاجة عندنا. بشكركم جدا. بطلب من حضراتكم ما تنسوش الكومنتات، لو ليكوا أي كومنتات وملاحظ تردوا علينا في موضوع الاستثمار، وايه رايكم في الموضوع دوت، وايه رايكم في حكم مباراه الزمالك العدو امبارح وضربات الجزاء الوهميه. كمان بطلب من حضراتكم ما تنسوش توقع نتيجه مباراه الاهلي واف سي مصر، هتقام اليوم الساعه 8 مساء على استاد القاهره الدولي بمشيئه الله تعالى. خلصت اخبارنا، ما خلصتش حكايتنا. ما تنساش اللايك وسبسكرايب عشان نوصل لاكبر عدد من المشاهده والمتابعه. بشكركم جدا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.